كنت كنمشي كنتقدى من الكروه، الدروه مديونه. المهم انا ما غاديش نذكر الاسماء حيت شحال من واحد ما غيحملنيش دابا نجبد انا هادشي، وانا ما عنديش مشكل حيت انا ما عنديش الهدف بال business، انا عندي الهدف بالشعب اللي كيضيع، الشعب اللي دابا كيتسموكا وكيدير هاد البوفا راه والو. حيت منين انا كنشوف بحال هكا واحد جايب مرتو لل business، واش مرتك شديها لل business باش دير البوفا؟ وعطيها لي هكا. واش تهز بلازما من داركم شاريها امك وباك وديها لل business؟ ديونا واقيلا دخلوا عليهم الحال، وكاينه في حد السوالم وكاينه في مديونه بزاف. اكثرية دابا كلشي كياخذها من مديونه، كاينه في الشيشان هنا عندنا. السلام خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. هذه الحلقة اليوم ان شاء الله غنهضروا على مخدر البوفا ونشوفوا واحد السيدة شنو كتقول عليه. وراكم عارفين كيف العادة، ما تنساوش j'aime و abonner باش يوصلكم كل جديد. يلا نبداو على بركة الله. مديونه واقيلا دخلوا عليهم الحال، وكاينه في حد السوالم وكاينه في مديونه بزاف. اكثرية دابا كلشي كياخذها من مديونه، كاينه في الشيشان هنا عندنا كاينه بزاف. الشيشان. كانت عندي السلاف، خديت حجره ديال البوفا، خديتها. هاد الحجرة ديال البوفا خوتي دايرة بحال الديكور ديال الشبه. المهم بينهم داك الاسماء. المهم خديتها لاله مريم، خديتها ضربها معايا هذا اللي هرسني دابا من يدي، حيت انا ما كانتش عندي القرعة. العيبي والاسم ديالو سفيان. ما عليناش، انا ما عنديش القرعة. الشباب ضايع في المغرب. هي اصلا اخوتي. لاله مريم كاينه واحد الجرده صافي برك ضربها معايا، هو كان باغي غير ضربه، انا عطيته ضربها معايا كاملة. عاود بقات عندي 4000، عاود عاوتاني خديت حجره اخرى، عاود عاوتاني جاي يضربها معايا. كيبيعوا لهم 4000 ريال الحجره. يعني بقات عندي 100 درهم fixe. الحجرة الثالثة بقات في ايدي، بقى هو تابعني كيقول لي اعطيني ضربه اعطيني ضربه. انا قلت ليه صافي راك ضربتي معايا، يعني انا راه عطيتك، انا راه ملي ما كيكونش عندي وكيكون عندهم هما ما يعطيونيش، تفرتيش ما يعطيهاش ليا. يعني بالنسبة لك انت دري، انا راه عطيتك وانا دريه. وبقى انا بقيت دايرها هكا في كلينيكس هذيك الحجرة الثالثة، بقى هو حاضي ليا ايديا، حاضي ليا ايديا بحال هكا، ويقول لي واري ديك القرعة، مع غنمطي ليه القرعة بحال هكا، مع غادي يلوي ليا ايدي بحال هكا، بقى لاوي ليا بالعنف. انا بقيت شاده الحجرة بحال هكا مزيره عليها، على قد ما انا مزيره عليها على قد ما هو كيلوي ليا ايدي، كيلوي ليا ايدي صافي تحت. هرس ليها اخوتي يديها على وديت بليه. صافي تا حسيت بايدي، لا حول ولا حسيت قوة إلا بالله. بالبروده، حسيت براسي غنغيب. صافي هو منين خدا الحجرة حررها دارها في جيبو، ويبقى يقول لهم اللي ضرباتو النفس عليها يجي ندير ليه. بقى كيقول لي انا راه عندي البلانات غادي نهبطك معايا للحبس، انا ما عندك ما تصوري مني. هو اصلا عنده مرتو، تقدر تخرج ليه في مرتو، تقدر تخرج ليه في وهادشي راه ولادو. مجوج. وحشومه عليه كاع يدير ليا بحال هكا. انا دابا ملي مشيت في لاله مريم حدا الجامع، حدا الجرده بالضبط. انت مبليه الله يعفو عليك، كيفاش تبليتي بهاد البوفا؟ انا مبليه، انا سبابي في البلية، سبابي غير دريه بنت درب. شوفوا اخوتي باش كنقول لكم ما تثقوش في العشران ولا ما كنتش الصحابة. كنديرها، ما كنتش اصلا كنعرف شنو هي هاد صاحبتها البوفا. جراتها. المرة الاولى ما كنتش مبليه بها، كانت بعد في هاد الصاد اخوتي كنقول حسن العوان الناس اللي مبليه الصاد ربي غير بحال درتها بحال ما درتهاش. ولكن منين دخلت ليا مع الدم ومنين ولات كتشدني الخطعه ديالها صافي هي منين وليت كنضطر انا نشريها، حيت دابا هي اللي خايف فيها، هي منين يولي بنادم يشريها من جيبو صافي حدك حد تشريها من جيبك، عرف بان البلية دخلات معاك. شي ديما البلية كتبدا فابور ديما. غير هكاك فهمتي، غير هكا الا جابتها البركة الا جابتها العراضه. اما منين كتولي مضطر انك انت تشريها وهي اللي فيها خايب، ماشي بحال دابا هكا كتشري حجره صافي هي كتضربها، وفاش كتقادى كتشدك هذيك الهستيريا ديالها، كتبغي تعاود تزيد تضرب وتعاود تزيد تضرب، يعني تقدر تبيع اللي قدامك واللي من موراك. انا كنت كنتقطع، كنت كنبقى لاصقه حدا ال business، نقدر نبكي، كنت نقدر نطلب، نقدر نخرج معاك، ولكن باش توصل معايا لمرحلة ان بحال هكا بنادم اللي كيتعامل معايا انني ندي ليه ديالو ولا نضربو ولا نعاطبو، هادي راه كيتسمى اشنو بقى فيا دابا؟ ما بقاتش فيا ايدي، بقات فيا حقرني وتعدى عليا، وماشي شي واحد اللي براني ولا. هادشي كان خاصو يديرو مع شي وحده اخرى. درتي شكاية ديالك في البوليس؟ انا درت شكاية أخشي وعطيتهم راكم. التصويره ديالو وهما ضروري بنادم ما فاش غياخدو ليا. كيضرب هاد البوفه راه كيغيب، ولكن مع العلم هاد البوفه راه يلاه تشاعت، حقاش هي فوقاش بانت؟ بانت في 86 وما بانتش هنا في المغرب، بانت في الميريكان واقيلا. في الميريكان. حيت انا دابا مهرسه، انا خاصني الحديد. انا دابا الا ما درتش العملية الحديد لايدي بقات ايدي هكا. انا دابا الا بغيت انا دابا حاليا مع هاد السيدة، حيت الا بغيت نمشي لدارنا لشطيبه كاينه بنتي وكاينين الدار وعارفيني الدار مبليه، ما يعني كلشي غادي يرد ليا انا اللومه، حيت اصلا عياو معايا قبل ما نتهرس، عياو معايا دارنا، وانا دارنا اللي مكبريني في مكناس، ما عارفينيش بحال هكا مجده بليا، مكناسية. عارفيني مجده بخير. يعني دابا الوجه اللي غادي نصوني ليهم ونقول لهم شي حاجة ما يمكنش. كاينين دريات بحالك شي هما مبليين؟ كاينين دريات تا هما مبليات والله يعفو على الجميع. انا اصلا هاد البلية كنت غنحيدها، غير جاتني نيت في هاد الهرسه، جاتني أخشي نيت الله باش يعفو نحيدها في عليك. مرة نيفيتيها. الله يعفو على كاع الشباب وصافي. واش هي الفترة هذه؟ كاينه في مديونه، كاينه في حد السوالم، كاينه في سيدي رحال. البوفا اخوتي كنسمعوها اغلبية كاينه في كازا، هي كاينه في منتشرة. كاينه موجودة هنا في كازا عندنا، كاينه دابا كاينه بزاف هاد البوفا هادي، ولا كلشي كيبيع كلشي. غادي دابا دابا بغيت غير ايديا، وبغيت هذا اللي هرسني، هاد سفيان العيبي، بغيت القانون ياخذ لي حقي منه. اختي راك كنتو بجوج كيم بجوجكم بوقعين، كيفاش ياخذ لك القانون حقك؟ حيت حسيت براسي بحال تحقرت، حيت شكون جاتني من عند شي واحد اخر براني، كون عند شي واحد اخر اللي عندي معاه عداوة ما يبقاش فيا الحال. المهم انا ما غاديش نذكر الاسماء، حيت شحال من واحد ما غيحملنيش دابا نجبد انا هادشي، وانا ما عنديش مشكل، حيت انا ما عنديش الهدف بالبزنس، انا عندي الهدف بالشعب اللي كيضيع، الشعب اللي دابا كيتسنوكا وكيدير هاد البوفا راه والو. حيت منين انا كنشوف بحال هكا واحد جايب مرتو للبزنس، واش مرتك شديها للبزناس باش دير البوفا؟ وداري هكا بنادم دي مرتو واش تهز بلازما من داركم شاريها امك وباك وديها للبزناس؟ حضرتي لهذا الشيء؟ هادشي حضرت ليه حدايا نيت حدايا، هادشي بحال شفتيه بعينك، سبرديلتك ديها للبزناس باش تدمر راسك. mais هما تيشوفوا شي حاجة غير الناس هي بعدا تيربحوا شي حاجة الا كانت شي مشيه هادشي راه لبرا، ما شي حاجة اللي عارف جاي منها الخير، اما باش غتخسر الفلوس فلا شيء في الدمار، حيت واحد النهار غطيح كومة. والله حتى الدري كنعرفو مرض بالسم، وواحد اخر مرض بالضيقه، وانا هنا كتشوفوني قدامكم قداش كنتو. ورا البلية كترد بنا من رجلين، راه normal، راه اي بليه كما كانت. قداش وليت خلا با اللي قالها لي كنتي راسها بنتي ولا شي رجل، التليفون ما يبقاش عندك تكساب، تكون خاصك غير تكون عندك غير 80 درهم. راه normal، راه هاد البوفا شنو هي اختي؟ راه ما الفوسفور مع الكوكايين مع الحزق كامل، راه هي ال chimie. خاصك طيحي الدل على 400 باش تكملي 100 درهم، و100 درهم ورا 100 درهم ورا 100 درهم. اذا والدمار الشامل. انا عارفه بان المغرب وبالاخص هنا هاد كازا كنعذر انا هادو اللي كيديروها، حيت كازا بالاخص فيها غير الكذوب والنفاق وبزاف ديال الحوايج خايبين، ما كاينش اللي تثيق فيه. ربما كتقدر تطيح في شي période اللي قاصحين، ولكن الحل ماشي هو البلية، لا. راه ماشي البلية هي الحل. تمشي تجري ولا تبكي، عطا الله ما يدار، ضرب راسك مع الحيط. ولكن هاد البوفا هادي عندها الحق. انا كنهضر معاكم بحال هكا حيت حتى انا تمنيت كون لا ما تهرستش من ايدي، وتمنيت حتى انا كون كان عندي العقل ملي كنت كنديرها ما نديرهاش. مزيان ربي راه تمنيتها بحال هكا. انا دابا ها هي بنتي كيبتلي هي العبد كنت ديالو كنديرها. بنتي ايه من الجنة يا تفكر ربي طراك. تخليها لي بنتي، نسيتها وليت خليها غير عند بابا، هما اللي كيصرفوا عليها الحليب les couches. وانا دابا ما ملي شاء خرجت الله، من عندها بنيت. السبيطار، ها انا دابا بايد وحده دابا نبغي نشري couche لبنتي باش غنشريها لها، نبغي غير نخدم كيفاش غندير نخدم، عندي غير ايد وحده. شكرا. بزاف يعني ما انا ما نبغيش شي واحد من هاد البلية. السلام عليكم، انا الدريه ماجدة اللي كنتو صورتوني فيديو مهرسه من ايدي، حيت كنهرسني كنوقع واحد راه اختي راه normal، راه البلية راه حمد الله ما جاتش كيف الهرس. سوء تفاهم، هرسني واحد على قبل البوفا في لاله مريم. المهم انا الحمد لله راه درت العملية. دارتها ليا متدلي مهرسني، هي اللي تكفلت ليا بالعلاج ديال العملية وهي اللي تكلفت ليا بالدواء، وها هو دابا الدواء قرب يتقادى ليا وموعداني بانها غتاخذ ليا الدواء. انا سمحت ليه، ولكن انا اليوم درت هذا الفيديو باش كاع الناس اللي كيشوفوني، راه ربما كنت درت واحد جوج فيديوهات صورت عند واحد السيد هو اللي هزني النهار الاول ولقاني طايحة في لاله مريم وداني للسبيطار. فعلا انا تصدمت فيه لواحد الدرجة كبيرة. انا منين درت هذوك الفيديوهات راه عطيت النمرة ديالو هو. à part اخوتي على هاد السيد اللي شفناه دابا، راه المخدر البوفا شنو هو؟ بزاف ديال الكيماويات اللي كيأثروا على الدماغ. هو كيكون ملي كيكون بزاف الكيماويات كيأثروا على الدماغ كيكون سريع الامتصاص. راه اي بليه كيما كانت اخوتي كيتبلى بها شي واحد ما يقدرش يوفر لها الفلوس ديالها، ولا راه يقدر يدير عليها اي حاجة، يقدر يقتل، يقدر يشفر، يقدر يدير بزاف د الحوايج. كما هو راه هاد البوفا راه غير مخدر تشعب من غير هذوك اللي كانوا شحال هادي. كنا كنشوفوا واحد كياكل مثلا القرقوبي ولا شي حاجة كيقتل والديه، لا غدا عاد كيصحى كيقول لهم شنو درت انا. هادشي اخوتي راه ما مسلك، والله ما مسلك اخوتي. خويا عندك مشكل، عندك شي حاجة مضيقك في حياتك، بزاف د الحوايج تريني، يمكنك تمشي تلع خرج، راه البلية ماشي حل والله. اتقوا الله في نفسكم خوتي. ديال الحلقة ديال هاد النهار هادي بغيت نهضر حقاش شفت هاد الموضوع وضرني، حقاش الاغلبية ديال الشباب اللي وليت كنشوف دابا مبليين بالكارو، الحشيش، قرقوبي، وهاد البوف راه غير مخدر من غير هاد اللي ضيع الشباب ديالنا. نتمنى اي واحد يقدر يشوف هاد الفيديو يحاول يشونجي من راسو، واخا البلية صعيبة حاول تشونجي من راسك، راه بقطره بقطره كيحمل الواد. ونهاركم مبروك، وما تنساوش ديروا j'aime، abonner باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في الحلقة الجاية.